كم مرة قلت لنفسك هبدأ من بكرة؟ كم مرة صدقت الكلمة دي وما جاش البكرة ده أبدا؟ كم مرة صحيت متحمس وقلت خلاص النهاردة اليوم اللي هتتغير فيه حياتي، وبعدها لقيت نفسك راجع لنفس العادات، نفس التسويف، نفس الكسل اللي بيخليك تحس بالذنب قبل ما تنام. إحنا مش بنكسل لأننا ضعف، إحنا بنكسل لأن عقلنا بيتعود على الراحة، الراحة اللي شكلها جميل لكن حقيقتها سجن، سجن ناعم بيخليك تحس بالأمان بس بيقفل عليك كل طريق ممكن توصلك لحلمك. انت بتقول هبدأ من بكرة مش لأنك مش عايز تتغير، لكن لأنك خايف من البداية، خايف من الفشل، خايف تتعب وما توصلش، خايف الناس تضحك، خايف تبذل مجهود وما تشوفش نتيجة. بس السؤال الحقيقي هو انت مرتاح دلوقتي؟ هل السنين اللي راحت دي كانت فعلا تستاهل كل الانتظار والتأجيل؟ صدقني، الكسل مش راحة، الكسل وجع بارد بيأكل فيك من جوه، يخليك تشوف الناس بتتقدم وانت مكانك، تشوف اللي بدأوا بعدك فاتوك، وتفضل تقول كان ممكن أكون مكانهم لو بس بدأت بدري. مفيش حد ناجح مرتاح، كل اللي وصل تعب، اتوجع، ضحى براحته، ضحى بوقته، ضحى بأيام النوم والراحة عشان يعيش حياة يستحقها بعدين. اللي انت شايفه ناجح دلوقتي كان في يوم بيحارب نفس الكسل اللي جواك، لكن الفرق الوحيد بينك وبينه أنه قال لنفسه كفاية بكرة، أنا هبدأ النهاردة. الكسل مش عدوك الوحيد، التسويف هو السلاح اللي بيقتلك ببطء. التسويف يخليك تقول مش دلوقتي، لسه بدري، هبدأ لما أكون جاهز. بس الجاهزية مش بتيجي قبل الفعل، الجاهزية بتيجي بعد أول خطوة. ابدأ حتى لو الخطوة صغيرة، ابدأ حتى لو مش عارف تعمل إيه، ابدأ حتى لو الناس شايفاك بتجرب وتفشل، ابدأ لأن اللي بيبدأ هو الوحيد اللي ممكن يوصل، أما اللي مستني اللحظة المناسبة هيفضل مستني طول عمره. شايف الوقت؟ الوقت مش بيمشي، الوقت بيجري، وبيجري من غير ما يسألك مستعد ولا لأ. كل دقيقة بتأجل فيها خطوة هي دقيقة ممكن تكون غيرت حياتك لو استخدمتها صح. كل ثانية بتضيعها في التردد بتبعدك عن الحلم اللي ممكن يكون فعلا قريب منك أكتر مما تتخيل. الكسل مش هيختفي فجأة، بس تقدر تكسره بالمواجهة. قوم دلوقتي، افتح الكتاب، ابدأ المذاكرة، اعمل تمرين، خط خطة بسيطة. بس خليك فاكر، أول دقيقة دايما الأصعب، بعد كده كل حاجة بتسهل. في أول دقيقة هتحس إنك مجبر، بس في الدقيقة العشرة هتحس إنك فخور بنفسك، وفي نهاية اليوم هتحس إنك عايش بجد. في نوعين اتنين في الدنيا، ناس كل يوم بتقول هبدأ من بكرة، وناس بدأت بالفعل من امبارح. النوع الأول بيعيش على الأمل، والنوع التاني بيعيش في الواقع وبيصنع أمله بإيده. اختار أنت تكون مين. خلي عندك سبب تصحى عشانه كل يوم، حتى لو بسيط، حتى لو هدف صغير، لأن الهدف الصغير ده هو اللي هيكبر مع الوقت ويبقى إنجاز عظيم. خلي عندك عزيمة تقاوم بيها نفسك قبل ما تقاوم العالم، وخلي كل يوم يمر عليك يكون دليل إنك أقوى من كسلك. في النهاية، مش المهم تبدأ إمتى، المهم إنك تبدأ بجد وتكمل مهما كانت السرعة بطيئة، لأن كل خطوة حتى لو صغيرة بتقربك من حلمك خطوة. اوعى تستسلم، اوعى تسمع صوت الكسل اللي جواك، اسمع صوتك الحقيقي اللي بيقول أنا أقدر، أنا أستحق، وأنا هبدأ دلوقتي. ولو الفيديو ده صح فيك كلمة أو خلاك تبص لحياتك من زاوية مختلفة، اعمل لايك وشارك الفيديو مع اللي زيه محتاج دفعة بسيطة عشان يتحرك، واشترك في القناة عشان كل يوم أقولك حاجة جديدة تفكرك إن التغيير مش هيبدأ من بكرة، التغيير هيبدأ دلوقتي.